أثبتنا في عدة مقاطع قول السلقلقي ياسر الخبيث أنهم عند الموت يذكرون عليا رضي الله عنه، والمدرس آية الله العظمى المدرس عندهم قال إن الشيعي عند السكرات يقول يا علي يا علي يا علي، ويذكرون عليا رضي الله عنه أكثر من ذكرهم لله تبارك وتعالى. واليوم خرج علينا المعمم علي القراني مؤكدا هذا المعنى وشارحا لماذا يذكرون عليا رضي الله عنه هكذا، يقول أن الشيعة عند الموت عند السكرات يرون علي بن أبي طالب رضي الله عنه، يأتي عليا عياذا بالله إلى كل شيعي عند الموت كما يزعم علي القراني. نحتضر وأقاربنا حوالينا، ماذا يجري لنا؟ أعظم أمنية عندنا أنه نشوف وجه أمير المؤمنين سلام الله، أنه نشوف وجه أمير المؤمنين سلام الله. هذا أهم شيء عند الشيعي، أن يرى وجه علي رضي الله عنه عند الموت، حتى لو سيذهب بهذا الشيعي إلى النار لا بأس، اذهبوا به إلى النار، يقول اذهبوا به إلى النار، المهم أن أرى وجه علي بن أبي طالب. والله إذا أنا باحتضاري رأيت أمير المؤمنين خلي هو ياخذني لجهنم أنا راضي، أنا شفته، هذا إخلاص. أمير المؤمنين خلي هو ياخذني لجهنم أنا راضي، أنا شفته، هذا إخلاص. الإخلاص أن ترى وجه علي بن أبي طالب حتى لو ستذهب بعدها إلى النار. أين عقول هؤلاء الشيعة؟